ظلام نورا والعسر يسرا. اللهم فرج همومنا ونفس كروبنا واقض ديوننا واشف مرضانا وعاف مبتلانا وأصلح أولادنا وتقبل صيامنا وقيامنا وارحم اللهم موتانا. اللهم خص منهم الآباء والأمهات واجمعنا بهم في جنات النعيم مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. وارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه تحت الجنادل والتراب وحدنا. اللهم إنك تسمع كلامنا